بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة هنتكلم عن المشكلة اللي اتكلمنا فيها اتش بي قبل كده. طبعا اتش بي كانت 2700 اتش بي 2700 اللي هي ديسك جيت. الديسك جيت دي كانت فيها مشكلة في السير، كانت بتعمل صوت رزعة كده أو خبطة. نفس المشكلة دي موجودة معانا في الإبسون، مع العلم إن أنا غيرت بوردة الباور كاملة لبوردة الباور بيانات اللي القطعة الأخضر الموجودة اللي هي قدام إيديا كده. تمام. نظفت السيور، نظفت حاجات كتير، فجاء في بالي ان نفس المشكله يكون موجود في نفس الطابعه. الابسون هي الموجوده، اللي كانت موجوده في الاتش بي هي نفس الموجوده في الابسون، اللي هي عباره عن السير او القضيب اللي بيتحرك عليه الهيد او بيتحرك عليه راس الطباعه، اللي هو اللي معانا ده، اللي هو كان مربوط معانا من الاول للاخر ده، ان هو ممكن يكون محتاج يتغير او كده. وبالفعل غيرته، والطبعة الحمد لله اشتغلت تمام. بس انا بوريكم ان هو القطعة دي ممكن ما تكونش بايظة، بتكون محتاجة تشد او حاجة. طبعا هي مش متاح ان انت تشدها لان هي مرتبطة بسيستم معين او حاجة، فانا غيرتها افضل يعني عشان العميل ما يرجعليش والكلام ده. بس في حالة لو انت ما مليتهاش بتكون محتاجة تشد، او هي بيكون الكربون اللي عليها خلص. ايه اللي بتعمله؟ ان هي بتعمل عملية مرونة في حركة الهيد، يعني بتخلي الهيد يتحرك بسرعة بسيطة، ما يكونش يتحرك بسرعة عليها. في حالة لو هي خربانة او فيها مشكلة بتلاقي الهيد طبعا بتحس انها اتجننت، وبتلاقي الهيد بيجري، وطبعا نتيجة السرعة بتاعته بيصطدم عشان يفرمل او يقف، ويروح مخبوط في الناحية اليمين، وبعد كده يجري تاني مخبوط في الناحية الشمال. بعد كده لمبة الجهاز تروح منورة معاك برتقاني ان في خلل في الجهاز وما يطبعش. طبعا زي ما احنا شايفين هيد شغال طبيعي جدا، السرعة بتاعته واطية كويسة او معقولة. الدنيا كده مظبوطة في الطبعة، عندناش مشاكل فيها. انا قلت بس الناس تستفيد بالمعلومة. الموضوع سهل جدا ومجرب. يعني انت اذا انت لقيت طبيعتك بتعمل صوت خبط وما بتطبعش خبط جامد، خبطه والتانية معناها انا راحت في اليمين وبعد كده راحت في الشمال، خبطت في اليمين ورجعت خبطت في الشمال، بعد كده اديتك موضوع الايرور، هتعرف ساعتها ان المشكله في القطعه اللي هي بتاع السير الشفافه اللي هي مشدوده بالسوسته اللي قدامي دي، ان انا محتاج اغيرها او محتاج اشد السوسته بتاعتها شويه، او هي مقطوعه او هي مش موجوده او هي متنيه او الكلام ده. الفيديو سهل جدا، ونذكركم باللايك والشير وتفعيل زر الجرس والاشتراك في القناة وعمل مشاركة للفيديو. المعلومة اكيد انا مجربها بنفسي، مش تخمين ولا اي حاجة، بس هي جت معايا ان انا بقول لك المشكلة دي عليا عدت في طباعة اتش بي، فقلت تكون نفس المشكلة. هنجرب الطباعة دلوقتي بعد ما خلصنا ونشوف جودة الطباعة، ولو في مشكلة في الطباعة هنعمل عملية تنظيف لراس الطباعة عن طريق الزراير بتاع الطبعة بدون توصيل باللابتوب او جهاز الكمبيوتر او الكلام ده. نشوف الطباعة معنا تمام ولا مش تمام. معلومة أكيدة ومتجربة 100%. الطباعة زي ما احنا شايفين طباعة مش مظبوطة، فيها خلل. بضغط على زرار الستوب لغاية ما لمبة البار ترمش او تبربش، خلاص كده برفع ايديا. ابتدي تعمل الطبعة عملية تنظيف للهيد وراس الطباعة وضخ الحبر، يعني بتظبط امورها بالنسبة للالوان والصورة والكلام ده كله عشان ترجع الطباعة تكون كويسة، الاخضر يكون كامل ما بيقطعش. وبالتوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.